والآن وصلنا لآخر اختبار اللي هو اختبار السقوط. يمكن هذا أهم اختبار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله ومسهلا بهذا الفيديو الجديد، واللي بيكون فيديو مختلف بالقناة لأنه راح نسوي اختبارات ما قد سويناها من قبل، اللي هي اختبارات التحمل بين الايفون 10 والايفون اكس والنوت 8. ولكن في تنبيه مهم راح أذكره بنهاية الفيديو عن هذا الاختبار، لازم انك تشوفه. وخلونا نبدأ باختبارات التحمل. الحين مثل ما شفتوا راح نبدأ باختبار تحمل الأتربة. بنقول بسم الله. ربطنا الأجهزة مثل ما تشوفون قبل شوي ورا. المفروض طبعا انه النوت 8 والايفون 10 من اقوى الاجهزه بتحمل الاتربه، عشان معيار الاي بي 68 اللي هو مقاومه الماء والاتربه. الستة بالمعيار هذا تعني اعلى مقاومه للاتربه. فبنشوف هل هي اللي ممكن انها تتخدش ولا لا، يصير لها شيء، ينكسر القزاز، ما ندري. خاصة انه مقبلين على موسم الطلعات والبر والحاجات هذه، فيمكن واحد يطيح منه بالبر ولا شيء. فخلونا نشوف النتيجة بعد ما نمشي 1 كيلو. الآن راح أنزل وأشوف الأجهزة. طيب الآن بعد ما مشينا 1 كيلو الآن بنزل وراح نشوف الجوالات ايش صار لها، ولا تأثرت أو لا. بسم الله. طيب والحين بنفك الحبال من الجوالات ونشوف هل تأثرت أو لا. ونبدأ الآن مع الجالكسي نوت 8. وصراحة الهاتف يعمل وما في أي ضرر من كل هالرمل، لا من ناحية المنافذ أو الشاشة وحتى الجهة الخلفية. يعني باقي نغسل الجهاز ويرجع جديد. طيب وننتقل للآيفون 10 ونبدأ كذلك بفك الحبال عن الآيفون. برضو الجهاز شغال، ما في مشاكل أو خدوش بالشاشة، وكذلك الجهة الخلفية. اللهم عندنا خدوش بالأطراف أو الجسم المعدني، ولكنها بسيطة ومو واضحة بشكل كبير. الآن بنغسل الجوالات وننتقل للاختبار اللي بعده. أعتقد الموضوع واضح. والآن بنبدأ مع العملة المعدنية مثل ما أنتم شايفين، ونجرب هل بتخدش الهواتف أو لا، خاصة إن كل الهاتفين من الأمام والخلف زجاج، وعندنا طبقات حماية ومقاومة، وبنشوف كم تصمد طبقات الحماية هذه. الآن نلاحظ إن شاشة النوت 8 ما تأثرت بالعملة المعدنية، وكذلك الجسم من الخلف، وكذلك الآيفون 10 برضو العملة المعدنية ما سوت أي تأثير على الزجاج. ولكن خلونا نجرب المفتاح، واللي كثير منا بيكون معاه بجيبه ويمكن يحتك بالهاتف. ولكن نلاحظ الآن وجود خدوش على شاشة الآيفون 10 بسبب احتكاك المفتاح. وننتقل للنوت 8، واللي الشاشة تقريبا ما تأثرت من احتكاك المفتاح مثل الآيفون 10، ولكن من الخلف التأثير واضح على جسم النوت 8 بسبب احتكاك المفتاح. طيب خلوني أنتقل سريع للمشرط ونجرب الآن على الشاشة والجهة الخلفية. وتقريبا بالمشرط ما في تأثير على الزجاج، ولكن مثل ما نلاحظ التأثير واضح على الكاميرا، وكذلك مستشعر البصمة بالنوت 8، وكذلك كاميرا الآيفون 10. وجسم أو أطراف الأجهزة تأثرت بشكل كبير واضح من المشرط. وآخر شيء الآن استخدمت المفك، وبرضو ما في تأثير كبير على الشاشات، حتى لما أضغط عليه بشكل متوسط تقريبا ما في تأثير على الشاشات، تظل مقتصر على الكاميرا والأطراف فقط. وبكذا نلاحظ أن النوت 8 الشاشة لا زالت سليمة تقريبا من الخدوش أو الكسور، ولكن من الجهة الخلفية تضرر الجهاز، بعكس الآيفون 10 اللي الجهة الخلفية تقريبا سليمة ما عدا يمكن الكاميرا، ولكن الشاشة وجسم الجهاز تضرروا من ناحية الخدوش بشكل واضح. وهنا أقدر أقول لك أنه ضروري تركب ستيكر حماية لشاشة الآيفون 10 وكفر حماية لكل الهاتفين إذا أنت حاب يبقى جوالك سليم. والآن وصلنا لآخر اختبار اللي هو اختبار السقوط. يمكن هذا أهم اختبار. طبعا دائما الجوالات تطيح منا تقريبا على مسافة متر، اللي هو إذا أنت مثلا حاب أنك تحط الجوال بالمخبات أو حاجة زي كذا، فراح نسوي الاختبارات بأكثر من شكل على ارتفاع متر تقريبا. أول اختبار الآن راح يكون اللي هو سقوط الجوالات تقريبا على الزاوية ومن مسافة متر. فنقول بسم الله. بمسكهم مع الزاوية. طيب نشوف الآن الأضرار
الأضرار من الزاوية تقريبا ما في أضرار، ما في أضرار. طيب الاختبار الثاني راح يكون اختبار السقوط بزاوية عمودية أو بشكل عمودي، قبل شوي مائل. طيب نقول بسم الله. والآن بشكل عمودي. أوكي، النوت في كسر بسيط، نشوف من هنا خلف الزجاج عند القلم. الآيفون ما تضرر من السقوط هذا. طيب والاختبار الثالث بيكون السقوط على الوجه اللي هو على الزجاج الأمامي. طبعا المفروض أن عندنا هنا غوريلا جلاس 5، وهنا برضو أبل تقول أنه أفضل زجاج موجود على الهواتف الذكية، فخلونا نشوف. طيب بسم الله. كلهم ما تأثروا؟ لا والله تأثر هنا الآيفون. أوكي، النوت ما في أي تأثير لما طاح على الوجه. هنا الآيفون مثل ما نشوف في كسر كبير بالشاشة، بس حتى الآن يمديني أستخدم الجهاز. طيب والاختبار الجاي السقوط على الخلف أو على الزجاج الخلفي، فيلا برضو بسم الله. وخلونا نشوف ايش صار فيهم من الخلف. اوكي، تضرر النوت بشكل كبير، بس الايفون ما تضرر من الخلف حتى الان، او يمكن مو واضح، لا مو واضح، يعني ما تضرر. والان بنسوي اختبار السقوط لكن من مسافة اعلى، يعني مفروض انه كذا 1.5 متر او اعلى شوي، فبسم الله. واو، طاح على قدام والايفون تكسر من وراء. شفت كيف؟ طاح على الزجاج الامامي لكن تكسرت. خلينا نشوف النوت، وبرضو تهشمت النوت من الامام. فالان صار عندنا تهشيم من الامام ومن الخلف بكل الجوالين. دقيقة. طيب واخر اختبار الان انه من نفس الارتفاع هذا العالي ولكن على الجهة الخلفية. قبل شوي جربنا على الامام، الان على الجهة الخلفية. فبسم الله، مسافة 1.5 متر تقريبا. وبرضه تهشم كامل تقريبا للآيفون من الخلف. وعندنا النوت يعني برضه تهشم لكن مو مثل زجاج الآيفون من الخلف. من الأمام والله النوت راح فيها، وبرضه الآيفون من الجهة السفلية مثل ما نشوف. طيب الآن آخر اختبار راح نجد على البلكة هذه على الجوالات، وراح نشوف إيش يصير فيهم. فبسم الله. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. مثل ما نشوف والله أبس كلهم. شوف صار فيه الأثار هذه من الأمام. خلينا نشوف إذا هو يشتغل. نلاحظ هنا كيف إنه انكسرت كاميرا الآيفون 10 بسبب بروز الكاميرا، بينما النوت 8 بسبب الإطار البسيط تقريبا هذا اللي سوى لها حماية، فما فيها أي كسر. كلهم النوت والآيفون طفوا، ماتت الأجهزة، صارت ما تشتغل. وبكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو ونهاية اختبارات التحمل أو المقاومة. لكن في نقطة مهمة، أنه أول حاجة ما ننصح أي شخص أنه يسوي مثل هذه الأمور، يعني النصائح تتعلق بالسلامة والأمان. والحاجة الثانية أنه هذه الأجهزة كان فيها خلل مصنعي، فإحنا قدرنا نجيبها وراح تتبدل على الضمان، فما في أي خسارة من ناحية الفلوس أو الأمور هذه. اللهم حبينا أنه نوضح لكم مقاومة الأجهزة بين الآيفون 10 وكذلك النوت 8. فأعطونا آراءكم بالتعليقات، يعني خلونا نسولف جميع. ولا تنسون الاشتراك واللايك وتفعلون زر التنبيهات، واشوفكم في فيديو جاي، والسلام عليكم.